السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد ديال فرصة ربح مع شركة اوريفلام. Donc كما وعدناكم، هذه الحصة هذه غنطرقوا ليها بعد ما كتسجل في اوريفلام. Donc اول ما كتسجل كتحصل على الكود ديالك، اول حاجة كتصل بال parrain ديالك، بحكم ان ال parrain ديالك عنده تجربه عليك، يعني كيساعدك بطريقة العمل، كيفاش غتبدا، كيفاش هذا، كيفاش يعني، وكيحاول بتجربته كيعاونك باش تتحدى هذيك العقبات اللي غتواجه في الاول ان شاء الله. Donc من بعد ان شاء الله، يعني ال parrain ديالك كيوريك كيفاش دوز commande، كيفاش تسجل الناس، كيفاش كما قلنا، يعني يعني كل حاجه، يعني ملي كتكون سايق السيارة ديالك، يعني ما كتعرفش اش كيواجهك في الطريق. يعني الشيء كيواجهك في الطريق هو ال parrain ديالك déjà عنده معلومات عليك، يعني كييسر لك انك باش تكون غادي مزيان في اوريفلام. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية هو انك خاص تقرا الكتالوج. كتقرا الكتالوج، يعني كتشوف اهم العروض اللي كاين في الكتالوج. الكتالوج فيه واحد الاعداد ديال العروض، يعني من des parfums، les soins de visage، les soins ديال الرجلين، ديال اليدين، ديال الشعر، ديال المواد ديال، يعني بزاف ديال ال produits، ماكياج، يعني بزاف ديال الحوايج اللي يعني واحد العدد ديال المبيعات. هو سوق كبير. يعني ملي كتعرف اهم العروض واهم هذا، يعني كيجيك سهل انك تسوق داك الكتالوج. الحاجة الثالثه، وبالنسبة للكتالوج، يعني الثمن اللي فيه راه هو الثمن ديال باش كتبيع. يعني بالنسبة كمستشار او لا تشري راسك وتسجلت في شركة اوريفلام، يعني كتستافد من خصم ديال 23%. يعني سهل باش تحسبها. يعني مثلا واحد الريحة كدير 169 درهم، ماشي produit يدير 169 درهم، كتضرب في 0.77 كيعطيك شحال باش غادي تاخذ انت في la facture ديالك، غيجيك 130 درهم. 130 درهم يعني عندك فيه 39 درهم ديال الربح، يعني هذا منتوج واحد. Donc من الحاجة الثالثة اللي هي واحد اللائحة ديال 30 سميه. هاد اللائحة ديال 30 سميه هي مهمة بزاف بالنسبة لواحد ديال لابدا في اوريفلام. هذه كتاخذ واحد الورقة كدير فيها 30 سميه. هاد الاسماء اللي كتجبدهم من العائلة ديالك، المعارف ديالك، شكون اللي ممكن يتقدى عليه في اوريفلام، شكون اللي ممكن يخدم معايا في اوريفلام، شكون اللي ممكن يدير فريق معايا في اوريفلام. يعني كتسجلهم، تسجل الاسماء وكتقدر تتواصل معاهم، تقدر تتواصل مع ال parrain ديالك بحكم تجربته باش يعاونك فيهم، يعني يعاونك في الشرح، باش يشرح لهم كيفاش الطريقة ديال الخدمة مع في هذه الشركة هذه. Donc 30، هذيك اللائحة ديال 30 سميه يعني مهمة بزاف كبديه، منها كتخدم الذاكرة ديالك، ومنها كتعرف شكون اللي غادي يخدم معاك، ومنها كتعلم في هاد الناس اللي كتعرف، من بعد كتطرق للناس اللي ما كتعرفش. نتمنى ان نكون وصلت لكم واحد الفكرة في هاد الحصة هذه، وحصه اخرى ان شاء الله مازال نعاودوا هادشي ومازال نطرقوا الحوايج اخرى ان شاء الله يا ربي، وشكرا.